ماشية. هلا عم صالح. اهلا. عم صالح، ثم نهار 14 فيفري عيد الحب هذا كل عام يصير في العالم كله. عندك ما تقول فيه؟ عندي ما نقول فيه، هلا ما عندي كذا كلام نقول فيه، كذا كلام بالحق نقولوه. ايش بيه؟ شنو مشكلتك مع عيد الحب؟ ما عيد الحب هذا كذب في الكذب. كيفاش؟ واحد يكذب على واحد، بنات تكذب على الشنات والشنات تكذب على البنات. كيفاش؟ ايه تقعد نشترها، واحد يتكلم على بعض، هذاك يقول يتكلم على بعض ويتكلم على بعض، كل اشتر يقعد يحكي بلاش. ايش عملنا وجابه؟ شيء هذا كله كذب، هذا ما هذا جاي كله من القوزة، القوزة اللي ساعة ساعة وناخذوه، ساعة ساعة من القوزة، ساعة ساعة وناخذ نسمونها كلام ناخذوه، لكن نعاودوا فيه. مش عندناش. معناها نقلدوا في القوزة؟ اي مش عندناش نحن. كان علاش انت ضد الحب انت؟ لا انا ضد الحب، هي ضد الحب، قاعد بنات تكذب على الشنات وشنات تكذب على البنات. إيه فهمتي؟ هاك هو قاعد الشطر هذاك قاعد بلاش والشطر هذاك قاعد بلاش. متغش مرة. ما متغش ليه؟ يعني ما كل ما نقول ما نشدوش هذا. طلعنا فيه كوزة ولا شكون يعرف عليه كلام نخلو فيه نحن. لا. واحد حب واحد ياخذها وواحد هكاكا، فهمتي؟ والمكتوب نحن علاش نحن الفوضى نعملوا فيها كلب في كلب.